بكري كانت الناس كانت لحية، وكانت يعني الحشومة بكري، كانت يعني الحشومة، والناس كان الراجل يحشم من الراجل. واليوم تخلطت ما بغات تصفى، وركب خزها على ماها، البلاد ها هي يبست والبلاد قل ماها، ترق واللحم اللي في السوق تفرق، والزين اللي كان حجم عنا هذا شحال ها هو في الشوارع مبرق. يا صاحبي كون صبار واصبر على اللي جرالك، ارقد على الشوك عريان صبر تطلع نهارك. انا اللي خممت في الارض وهذا رضايا، اللي كون درهم خوتي وحبابي بها اللوت تدخل لي وهما عدايا. يا الحارة الدوم والدوم كترو الفاعو، الدم راه ما ينفعش الدم، واحد قال لي خانو ذراعو. انا اللي كسبت في الظهر معزه وجبت كلام رباعي، كذا من اعطاه الله يقول اعطاني ذراعي. كان زين كان لحية كان شيب كان لوقر، اليوم الزين فين ولحية فين؟ تفرقتت، ما بقى الرجل يحشم الرجل، وتخلطت المسلية صافي وكرفها. خيل تعرف الخير مكتفين بكتاف، مشاو الرجال اللي خدموا على كل صفة ويحيوا الرجال اللي سجعين الكتاف. بكري كانت الحوايج كان الإنسان يحشم الرجل يقول له أخوي راه ما عنديش يعرف يعني يساعد معه يسلفه ولا يعطيه ولا هذا. واليوم لا، كوكوت كجنية في الدار، فا إلا عندك شيء راك تاكل، ولا ما عندك شيء راه مسافر عليك كوكوت. السلام عليكم ورحمة الله.